كنوز اف ام. كنوز اف ام نسيك الدنيا وما فيها. البالماريس. رؤوف بن عزيزة من مواليد 23 سبتمبر 1953، مهاجم سابق. بداياته كانت في جرومبيليا الرياضية ملي كان عمره 14 سنة. في 1970 شارك مع فريقه جرومبيليا في نهائي كاس تونس كادي، وانتقل في العام الموالي 1971 لليتوال، وين التحق بخوه الكبير حارس النجم لامين بن عزيزة، وهستيتر الكأس مع الكادي في نفس العام، وكان هو اللي سجل هدف الانتصار. 18 سنة تعدى للسينيور، وين تلهى به المدرب عبد المجيد الشتالي اللي قدر موهبته وسقلها الشيء اللي خلاه يلتحق للمنتخب في 13 أوت 1973، وقت ناداه مدرب النسور عامر حيزم للمشاركة في دورة فلسطين، ولعب جنب لجنب مع ملاعبية كبار كيما عبد السلام شمام وعتوقة، وفرض روحه في زوز مقابلات كاملين. لعب في ليتوال حتى 1979، وفي الفترة هذه عرف برشا سوكسي. شارك مع النجم في الكأس المغاربية للأندية الفايزة بالكأس، وللي ما يعرفهاش هي مسابقة قديمة من 1969 ل 1975، وكانت تضم الدول المغاربية تونس الجزائر المغرب وليبيا، وتحصل على اللقب هذا مرة واحدة موسم 1974-1975. كما شارك في الكأس المغاربية للأندية الفايزة بالبطولة اللي امتدت من 1970 ل 1975، وتوج فيها مع ليتوال باللقب موسم 72-73، وتحصل على المرتبة الثالثة في الموسم الموالي. تحصل على كأس تونس في مناسبتين، عام 74 وعام 75، وتحصل على لقب أحسن هداف مرتين برصيد 20 هدف في موسم واحد، كما أحرز لقب أحسن لاعب في البطولة عام 78، نفس العام اللي شارك فيه في ملحمة الأرجنتين مع المنتخب وكان أساسي. كما شارك زادة في الألعاب المتوسطية 1975 وكأس أفريقيا للأمم 1978، وتوج بالحذاء الذهبي. 1979 قرر الاحتراف، والتحق بحمادي العقربي ومختار ذويب في الفريق السعودي النصر لمدة موسم عرف فيه برشا تألق. ماجد عبد الله بيلعبها طويله لبن عزيزه، اتكعبل وياخدها ويمشي ويحاور عليها وبيلعبها ناحيه المرمى ويسجل بن عزيزه هدف بمجهود فردي. لكن للأسف بن عزيزة تعرض لإصابة كبيرة خلته يعدي 3 أيام في العناية المركزة، وخلته يبدل الوجهة للإمارات، تحديدا مع فريق العين اللي كان يراني فيه عبد المجيد الشتالي. وبالرغم من وجود الفريق في أسفل الترتيب إلا أنه تحصل على لقب هداف دوري الإمارات. بعد موسم في العين نادي خرفكان يشري العقد متاعه. خرفكان كان ينشط في الرابطة الثانية، وكان في حاجة الهداف يمكنه من الصعود من جديد للرابطة الأولى. بعد 3 سنين في الخليج قرر رؤوف يرجع لتونس، وحب يلتحق من جديد بالإيتوال. وقتها رئيس النجم هو عبد الجليل بوراوي، لكن المفاوضات فشلت. التحق بالترجي لمدة أسبوع وحيد، لكنه قرر الانسحاب احتراما لحب النجم، ومشى مع حمام لنف اللي عرضت عليه الالتحاق بالفريق، وعدى معها موسم ممتاز قبل ما يعتزل في 1982. كما أغلب الرياضيين بعد الاعتزال فكر في التدريب، وفعلا عمل تربص تحصل فيه على الدرجة الأولى مشهادة الوطنية للتدريب في 1990 إلى جانب نبيل معلول، زبير بوغنية، لطفي العروسي وعادل الأطرش. حاول مواصلة الدراسة وطمح في الدرجة الثانية، لكن الظروف كانت قاسية عليه ومنعته. محنة وأزمة كبيرة اتعدى بهم بن عزيزة تهموه فيها بالسرقة باطل، وتخلاوا عليه أقرب الناس ليه وأصحابه. في لحظة الكل نساو اسم بن عزيزة وش قدم لتونس، واللي زاد الطين بلة هي عناوين الصحافة اللي ما ترحمش. سعى في أكثر من فرصة لتدريب شبان النجم، لكن ملقاه حتى رد من عثمان جنيح رئيس النجم السابق برغم وعوده ليه. هو زائر الشباك ومرهب الدفاعات بامتياز، في رصيده 70 هدف مع ليتوال. شارك معها في 160 مقابلة بطولة، سجل فيهم 60 هدف، و25 مباراة كأس سجل فيهم 10 أهداف. كما في رصيده 9 أهداف مع حمام لنف، شارك في 5 مقابلات كأس و34 مباراة بطولة. والأكيد أنه ما غابش عليه التهديف حتى مع المنتخب في 7 مناسبات. رغم ظروفه الصعيبة وتخلي أغلب المقربين ليه، بن عزيزة ما ينسى فضل حتى حد، وخاصة منهم المدربين كما المرحوم بن عزيزة، حسونة بن قاسمي، لحبيب موجو، وأكيد عبد المجيد الشتالي. ويبقى بن عزيزة على مر التاريخ من أحسن الملاعبية اللي عرفتهم تونس. البالماريس. كنوز اف ام. كنوز اف ام نسيك الدنيا وما فيها.